عالسلامة البنات، مرحبا بكم في قناتي. اليوم جاي نعمل فيديو get ready with me، مكياج، شعر، سكين كير. اون فيت حاسه روحي تابعه على الاخر، مريض ياسر ديكولتي هذا ديما يهبط، حاسه روحي تابعه على الاخر ودرا كيفاه، فقلت خنداوي روحي بالمكياج كي نجبد شعري ونعمل مكياج ونعمل دي سوان والكل نحس روحي خير. نحب نعمل مكياج بالغوج اليف هذايا نتاع ايس البنات، هو المين ستيتمنت نتاع المكياج، ونحب نجبد شعري. وديما كي يبداو عندي تصاور في مخي نتاع المكياج كيفاه، وكل عمره ما يخرج كيما انا تصورت ونفسخوا بعد. حتى المكياج هبط لكم قلت لكم اختاروا الازرق ولا الاخضر، صورت المكياج الازرق كوم كوا جاي عايف، وما نحكي لكمش راسي جاي كيفاه. فسخت الفيديو، فسخت التصاور، فسخت كل شيء. قلت نصور لكم فيديو خاطر توحشتكم، توحشت اليوتيوب. حبيت نهبط كل جمعه عمل فيديو، جمعه اللي فاتت جات ياسر خايبه وفسختها. مي اونتوكا قبل ما نبداو تساوش باش تشتركوا، باش تابوني على الانستغرام، نحط لكم رابط في خانه المعلومات. ويلا نبدا. اول حاجه باش نبدا بها هي باش نغمق حوايجي قبل حتى ما نعمل كريم هيدراتونت والحكايات هذيك الكل. بون باش نعمل بوم الافغ ساعه نحكي لكم شفافي قداش شايحين ظاهرين، شايحين جو كخوا ديجا برشا. هذا باش نقطر في عينيا، زاد عينيا شايحين. فما عباد قالك ما نجموش يقطروا وحدهم في عينيهم، لازم شكون يقطر لهم، ويخافوا حتى شكون يقطر لهم. كلنا قلبي ميت. راكم شويه يجيو اي فوالا هكا خير. شنو هو الضوء؟ تو الضوء قاعد يتبدل خاطر الشمس تمشي وتختفي، البنات تجي وتختفي بليتو. وقتها باش نغمق حوايجبي خديت قلم جديد هذا ما عند كويز باش نجربو توا. ديما نغمق حوايجبي حتى قبل الكريم هيدراتونت، خاطر اون فوا عملت الكريم هيدراتونت ومستها البلاصه هذه واللي يزلق وما عادش يوحل. يا نعمل كريم هيدراتونت خليها تشرب بالكدا، نغمق حوايجبي قبل ما نعمل كريم هيدراتونت. اكيد مش باهي معناها الجلده اللي دايره بالحوايج والكل ميجمون فو، المهم حوايجبي يغمقوا خاطرهم كاتاستروف. مش عاملين البنات الصحة لاباس، العائلة لاباس. هذا شريته خاطر لونه ظهر لي باهي، ريتو كيفاه لونه مش غامق برشا، تعرف لي ياسر غامق، مسي نحبو ياسر غامق. باش ناخذ شوية بودرة تاع الحوايج تعرف لي، نحاول نصلح سيرتو السيكاتريس هنا. هذا يذوب فيه ساعة، فيه برشا صيغة ابارامون دوكو ديريكت يذوب، اللي هي حاجة باهية خاطر يشد مليح، يشد في الجلدة، ما نعرفش يشد نهار كامل ولا لا. مي توت فاصون باش نستعمل هذايا توا الكاتو بي ما عند شوارسكوف، وفماش حاجه تعملها في حوايجك وبعد تستعمل هذايا وما تشدش كل شيء ولا يشد. ناخذ كونتيتي صغيره على الاخر البنات، ناخذ راني ونخدمها مليح في وسط واحده باش تعمليش لقزه، ونمشط حوايجبي الفوق باش يظهروا ناتوريل. تو باش ناخذ ما ورد ونمسح وجهي، وبيسكو عندي دي بوان نوار البريود هذايا وكل، باش ناخذ قطره من هذا زيت شجره الشاي، اما مش كونسونطري، مش لويل اسونسيال نتاع التيتري، مخفف خاطر الاخر ينقب البنات والله يشوي مش نورمال، قوي برشا على الجلد انا ما نجمتوش. وزيت شجره الشاي ينظف برشا الجلد، فباش نعملو هو قبل الكريم هيدراتونت مع ما ورد. بعد باش نستعمل الكريم هيدراتونت المفضله عندي اللي هي ب5000 وتلقاوها في لي غروند سيرفاس الكل، منتوج تونسي. سوان اكلا، كريم فيزاج، huile d'argan, beurre de karité, anti stress, apaise et revitalise, peau sèche et ridée. كيما هكا. قلت عليه في برشا فيديوهات مازالوا يجيوني ميساجات على الانستغرام والكل يقولوا لي كريم هيدراتونت رخيصه للبو سيش. نعرف فما برشا تمرجوا خاطر ياسر نوري فيها، مازلت قاعده نتسال. تلقاو في لي غروند سيرفاس الكل، ما نعرفش في لي بارفيمري موجوده ولا ما ريتهاش، مي موجوده في لي غروند سيرفاس وثقيله على الاخر. ماهيش معموله للبو نورمال، ماهيش معموله للبو نورمال اللي تشيح شويه في الشتاء، معموله للبو سيش برسمي. كان جلدك شايحه تنجم تستعملها، مي سينو تزيت لك وجهك وتعمل لك حبوب. ثقيله على الاخر اصلا ما تطيحش. ها
هذا الكريم اللي عندها بوسي شو نقول لها عليه وتستعملها تجي تبدا تدعي لي بالخير ديما، خاصة تحت عيني نستعملها. باش تعديو للجبدين البنات شنو نلبس شواخ، عندي برشا ما جبدت شعري ديما نعمل فيه اوندولي نخلي فيه ناتوريل وجوست نجبد شعشت هذو. باش ناخذ سيروم هذا احسن سيروم استعملته في حياتي ما نعرفش اسمه، لازم نرجع البارفيومري تعطيني اسمه خاطر خذيته صبه، هي وراتني اللي ماهوش صبه وقلت لها انا غالي، اخي قالت لها نعطيك شويه جربوا، عطاتني شويه وعجبني على الاخر. وكذا كله سيليكون باش يسهل الجبدين، ما ننصحش تعملوا زيت قبل، نتوما قلتوا لي ديجا في لي كومونتير قريت عليها الحكايه، كي تعمل زيت وتخليها بالسخانه بعد بشمة شعرك تقليه من كلكو سورت، هذا سيروم معمول باش يسهل الجبدين باش الشعره تمشي معاك كي تجبدها. كل شتاء نتمرج بالقشره، كل شتاء نتمرج بالقشره. هذه القصه الباقي نورمالمون نقسم لي كوتي نحيهم كلهم ما عينيش باش نجبد كيما جاي، مانيش حاجه جامد بليس معناتها جوست باش نوريكم انا كيفاش نجبد. مشيت كملت جبدته في بيت النوم على خاطر المرايه هوني صغيره وما نجمش نراه وسخنت، مشيت جبدته تك في بيت النوم ورجعت شاشت شويه كومي ماما نخليه يرتاح وبعد نشوف نعملو البلاك ولا و جاوني لي ريغل وانا عارفه راني عندي ميت ما نحكيلكمش اخلاقي كيفاه ونتلف هم جاو توا هما خلي يجيو ونرتاح منهم نهارين ثلاثه وهما يقعدوا اكثر من نهارين ثلاثه مي كومي من نهارين الاولانيين هما الجمعه اللي قبل ونهارين الاولانيين قلبي نخراه، فعلى الاقل خلي يمشيو يجيو يتنحك التوتير وكل لي زغمون وكل شيء وكل كذا. مي فوالا هذا هو شعري البنات، تو نشوفوا سافا ولا لا، سينو تنعملو ضربه بالبلاك بعد. انا بشمطو تفاصيل انتم كيفاش عاملين خارجين على برا جيم با. نرتاح شويه نشارجي الباتري نجيب كعبه ريد بول ونجي باي باي. باش تعداو المكياج توا البنات، دونك ما قلت لكم نجم السهره هو هذايا من عند نجم تعملوا مكياج هذا في راس العام راه مزيان على الاخر حسب ريان، جيسبيغ اللي هو باش يجي مزيان. شبه هكا باش ناخذ الانجل فيل من عند نيكس، هذايا ساليس لي بور ويزيد يتلصق شويه يخلي الفون دو تان تشد، برسمي من اقوى لي برايمرز اللي استعملتهم في حياتي. دونك باش نجي للبلاصه هذايا، هذا حتى ماكش باش تمكياج تنجم تعملو وحده، تو باش تعدل الفون دو تان اليغون كالعاده خاطر مكياج كيما هكا لازم تغطيه كامله حسب رايي انا. بوم بركه ما عادش تغلطني تلمو التغطيه نتاعها قويه ديما نغلط نحط برشا وندم بعد. باش ناخوها بيبونج ناخو شويه هكا باش كان قاعدين تراو في التغطيه ولا لا. هذايا ربع بومب غطالي شطر وجهي بريسك ديجا، اول ما شريتها نحط 3 بومب كاريمون بعد نوحل. كملت البومب البنات ونجمت نعمل تغطيه متوسطه لوجهي الكل. توا باش ناخذ الكونسيلر نتاع اليغون باش ناخذ شويه على يدي خاطر هذايا كيف التغطيه نتاعو كامله، تحبوا تغطيه كامله ننصحكم بهذوما زوز. بون هذا نستعمل فيه تقريبا كل يوم وشريت منه يجي 50 مره وكل سي با باغي، مي هذا فون دو تان نحسها نتاع دي سواغي وكل، والا تحضر وجهك تدراتي وجهك مليح وبعد تعمل كوش خفيفه زاده تعطيك فيري نايس فينيش. هذا الكونسيلر المفضل نتاعي اوفول تايمز واليغون ماهوش مخلصيني راه حتى برودوي بلاش ما يبعثوش لي، دونك مش قاعده نشكي مي جوست مانيش نشكر فيهم خاطرني خالصه كاليتي غير عاديه بالحق. تو باش ناخذ بودر تاع فلورما نعملها تحت عينيا، نحبش نحط كود بودر ديما تخدعني نحط برشا.
ولا كالعادة برشا البودر. خايبة اللي جبتها في بالي بها محطوطة، حقني جبت واحدة أخرى مسختها وصايي. بالنسبة لبقية وجهي كالعادة باش ناخو لاش دي ما عند نيكس بمسخة هذه. ديزولي على الحس البنات فما برشا ريحة راه. من بعد باش نعطي شوية لون لوجهي بالبرونزر هذا من عند فلوغمار، على خاطر قالك الالوان الغامقة كيما قلت لكم قطعة روحي نحب نتعلم المكياج على اساس صحيح وديما نتفرج والكل ونقرا كاريمون، فقالك كي تعمل الوان غامقة لازمك تعطي لون لوجهك بالبرونزر. ف باش نعمل كونتورينغ با نيسيسيرمون، جوست باش نعطي لون لوجهي. وليت نستعمل الفرشة هذه لكل شيء خاطر اسهل واحدة، ما تهزش قدس لون والخدمة بها سهلة على الاخر. بعد باش نعمل شويه كونتورينغ، باش ناخذ هذايا من عند لالا، دونك هذايا 8 فغا بوبيير مونو، باش نعمل بيه كونتورينغ الخشمي والعينيا هذايا. حطيت برشا. ليبونج تصلح كل شيء. تعبوني في حياتي شحمة ذي العيون المبطنة الهودد ايز، من غير برشا كي راه وحده عندها سباس باش تعمل ايلاينر وكل، تحسها حاجه مش مزيانه الهودد ايز. عندي انا كي راه عباد عينيهم هودد ميم با جو ريمارك اون فيت، كان ما وليت نركز ونقول يا هاي حتى هذه الممثله عينيها عندها شحمه هابطه كيفي انا، شبيني معقده شبيني عمري ما ريتها وعمري ما حسيت لي حكايه خايبه اصلا، جلي ميم با ريماركي، مي في روحي نبدا ديما هكا نعس على لي ديفو. ونفس اللون نتاع الكونتورينغ نتاع لالا ونعملو تحت عينيا. واو جهرني ما نجمتش نشوف. انا جبت الباليت هذيا وخممت جبت الباليت هذي وخممت نستعمل الاخضر هذايا او فات قلتو ما يظهرش بالكدا، مي مع المارون بيسكو هو فيغ ميليتير ونوتر ما يظهرش برشا، نتصور يخرج مزيان، فباش نحاول ان شاء الله ما يفسدش المكياج الكل. دونك باش ناخذ الفيلن ونجي تحت الكونتورينغ اللي عملته ونخدمو. بون سافا ظهر. ياسر محلاه ديسكري على الاخر ما يظهرش، فيظهر تظهر حاجه خضراء ما تفهميش خضراء ولا مو شكل الاخضر الشعشوعي. بعد باش ناخذ هذايا البيج المات ونحطو. بون باش ناخذ بانسو اسمه كيرس. باش ناخذ نفس الاخضر خلطو مع هذا، باش نجرب خلطو مع هذا نستعملو تحت عينيا. كله مات 100%، منعرفش نخليه مات ولا نستعمل الوان تلمع. باش ناخذ الكريون هذا من عند اس ونسطر لاصق للرموش قد جوست باش نعطيو عمق لعيني، منحبوش يظهر في وسط عيني. باش ناخذ قلم بيج، دونك هذا من عند اس، قلم المارون ناخذ في الزاويه الخارجيه شويه، ديما نعملها الفازه هذه باش الشوافري من اللوطه يظهروا غزار. بعد ركوب بوسيل خاطر مش باش نركب فوسيل. ماسكارا تاع ايسونس اكثر وحده نحبها خضرا، البنات زاده تخرج على المكياج الاخضر اللي عملته. سي بون العينين البنات. باتري فيبل باتري فيبل. دونك بديت نعمل في اللايلايتر البنات، خلطت هذوما الزوز باش نعملهم هكا. جوست نعملهم لداخل هكايا باش يظهر وجهي مكعبر، عادش يظهر طويل برشا. ناخذ شويه من هذا نستعمله في الزاويه الداخليه نتاع عيني كيما هكا، ونخدمو بصبعي شويه هولي. تو باش نتعدى الفراجو، باش ناخذ هذايا نتاع ديبوغا خاطر يطلع على الروج لافغ، حسيتو يطلع على الروج لافغ. هذايا لونه قوي على الاخر، تاخذ شويه ديجا. الفرشه هذه رحمه من بوم منديل، وقتها كنت ب 3500.
كان في بالي بها هكا وباش تشد وما تتهلكش كي نغسلها، راني خديت 4 سيت. باش نعاود ناخذ ليبونج نتاع بوتي عم شوي فوق خشمي باش يظهر ناتوريل، البنات يظهر تبع بعضو متظهرش لك زفاراجو. توا جا وقت الغوج على ليفغ الاكسايتينغ بار. الغوج على ليفغ من اس والكريون من اس زاده. دونك الكريون هذايا 20 برونول، نعرفش معناتها مي بون. افتح من الكريون، منعرفش قاعدين تراو ولا لا. سينو البنات هذا هي الفيديو، ان شاء الله تكون عجبتكم. كان عجبتكم تنساوش لايك. فيديوهات المكياج الشيخ عليهم على الاخر ينسيوني في ستريس ونسرح والكل، وحتى المونتاج الشيخ علي. كان عجبتكم الفيديو تنساوش اللايك. تابعوني على الانستغرام، نحط لكم الرابط في خانه المعلومات. قولوا لي شنو هو لي ريزوليسيون تاعكم ل 2022، خاطر انا باش نكتب غدوه ولا اليوم باش نكتب لي ريزوليسيون تاعي، دونك اهدافي ل 2022. قولوا لي شنو اهدافكم في التعليق باش نتبعكم، وانا ان شاء الله راكم في الفيديو الجاي. باي باي.